السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة الاوفياء، وكما العادة وكما عودناكم دائما مع القطع الارضيه. المهم اللي مهتم ولا اللي عنده شي قطعه ارضية ولا شي دار ولا شي يعني شي فيلا ولا شي حاجة باغي يبيعها، يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشه. المهم هذه القطعة الارضية هذه هي راها 3 تاع الهكتارات، هانتوما كتشوفوا معنا من هنايا. هذه 3 الهكتارات عندها جوج تاع الدخلات، هذه الدخل اللي كتدخل سبعيون وعندها دخله من الجهة من لهيه حتى هي، يعني عندها deux faces. هذا هو اللي بغينا نقول لكم في الفيديو. المهم هذه راه 3 في 3 تاع الهكتار، يعني 6 تاع الهكتار. هذاك 3 تاع الهكتار اللي من ليهات راه تباع لواحد السيد من العائلة ديالهم، وحتى هو يمكن له يبيعها. وكذلك ال3 الهكتار اللي من هنا كتشوفوا معنا، ها هي باغيين يبيعوها deux faces كما قلنا في الفيديو. اللي باغيها يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشه. وانتم كتشوفوا يعني راه جاية deux faces وجاية على الطريق الرئيسية اللي كتدخل سبعيون واللي كتدي المكناس. هذه راه كتدخل سبعيون الطريقة دي هي، والطريق الاخرى راه كتدي المكناس. وانتم كما قلنا هذيك ال3 تاع الهكتارات اللي من راه تباعت، ولا بغاها شي واحد مرحبا، لا بغيتو ال3 تاع الهكتارات الاخرى مرحبا بكم، تواصلوا معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشة وغادي نردوا عليكم. وكذلك الا بغيتو تخليو لنا التعليقات ديالكم في اسفل الشاشه، الا بغيتو تخليو لنا التعليقات ديالكم في القناة غادي نردوا عليكم كذلك. وكما قلنا في بداية الفيديو، هاد الناس هادو هما هذيك الاخرى راه تباعت ب 80 مليون ولكن الهكتار، وهذه يعني راها عندها جوج نتاع الدخلات، يعني كيطلبوا فوق 80 شي شوية طالعه على 80. المهم اللي بغاها يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشة وغادي نردوا على يعني التعليقات ديالكم. وكما كنقولوا دائما هذه راه الدخلة نتاع سبعيون اللي كتشوفوا معنا، يعني ما بعيداش على سبعيون بزاف، وقطعه ارضية رائعة وجاية في بلاصة يعني اللي بغى يدير شي حاجه، يعني شي مشروع ولا شي حاجه، انتم كتشوفوا معنا يعني قطعه ارضية رائعه. المهم كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، كذلك كنتمنى انكم تكونوا كلكم على خير وبخير. واللي عنده شي قطعه ارضية ولا شي حاجة وباغي يبيعها يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشه. وكذلك يعني اللي عنده شي دار ولا شي فيلا ولا شي حاجة باغي يبيعها يتواصل معنا وغادي نجيو نصوروها له ونبيعوها له ان شاء الله وباذن الله. المهم كنختم معكم هذا الفيديو والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. كما كتشوفوا معنا يعني هذه هي الدخلة ديالها الجوجه، راه هي جاية على الطريق، انتم الطريقة ديال اللي كتدي المكناس كما تنقولوا. وهذه الدخلة الجوجه ديالها اللي هي تقريبا فيها واحد 11 متر يعني تاع العرض. هذه راه طريق كبيرة من هنايا وعندها طريق من هنايا، يعني deux faces. هذه الارض هذه هي انتم كتشوفوا يعني عندها جوج تاع les faces. ال face الاول انتم ورينا لكم، وهذا ال face الثاني هذه الطريقة ديالها كتدي المكناس. المهم اللي مهتم بهذه الارض هذه هي يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشة وغادي نردوا عليكم ان شاء الله وباذن الله. وكذلك اللي عنده شي قطعه ارضية وباغي يبيعها ولا شي دار ولا شي حاجة ولا شي فيلا يتواصل معنا في الرقم الموجود اسفل الشاشة وغادي نجيو نصوروها له يعني ننشروها في وسائل التواصل الاجتماعي ونبيعوها له. المهم كنختم معكم هذا الفيديو والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.